ارتاح نفسيا لما ارجع البيت، اجابل طيوري، العب ويا طيوري، استانس، يصير مثل ولدي، يكبر قدام عيني. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل. والله عجيبة ما شاء الله، مكيفين الياهال وحتى الطيور. كونيور، هذا مكاو، هذا مكاو، وهذا ميني مكاو، وهذا ميني مكاو. كم اسعار؟ سعر الواحد يتراوح من 6000 إلى 8000 دينار تقريبا. هذه الطيور شنو تسمونها؟ تسمى طيور ناط